هذا هو السجن الذي يوصف بأنه الأشد تحصينا في إسرائيل. من هنا تحديدا، من هذه الحفرة تحت مغسلة الحمام، فر 6 أسرى فلسطينيين من تحت أنف سجانهم. حفروا نفقا ربما استغرقهم العمل به سنين داخل سجن جلبوع الأشد حراسة بالبلاد، فإلى داخل أسواره لا تمر النسمة. فكيف الحال إذا كان الحديث عن معادن للحفر وهواتف لتنسيق الهرب، إضافة لإخفاء التراب عن أعين عشرات الحراس الذين يراقبونهم ليل نهار؟ لكن النتيجة في النهاية أن ينال الفلسطينيون 6 حريتهم، بداية من فتحة صغيرة بقطر 40 سنتيمتر تطلب منهم تخفيف أوزانهم بشكل كبير، لتودي بهم إلى حفرة أخرى بآخر النفق في حقل خارج أسوار السجن، بعد أن تسربوا من ثنايا الأرض تحت جنح ظلام أولى ساعات الفجر. فلم يلمحهم إلا مزارع إسرائيلي خرجوا على حين غرة أمامه، وهم يلبسون ثياب عمال صرف صحي، خبأوها في أكياس بلاستيكية بزنزاناتهم تحسبا لهذا اليوم، لتبدو إسرائيل اليوم كمن ضرب على رأسه بنفق أو أكثر، فتحاول التقليل من شأن عملية الهروب الفلسطينية الهوليودية بترويج رواية أن الأسرى الفارين لم يحفروا نفقا بل هربوا عبر خط المجاري، ولم تكلفهم القصة إلا رفع غطاء أسفل المرحاض واستغلال المساحة في الزنزانة لتوسيعها والهرب عبرها. لكن هذه الرواية ضاعفت الفشل الأمني الذي منيت به إسرائيل على يد 6 فلسطينيين. فسجن جلبوع يحتجز فيه 400 أسير فلسطيني، من بينهم عدد كبير من المحكومين بالمؤبد، إذ إنه مخصص للخطيرين ولذوي الأحكام العالية. وتسمي إسرائيل هذا السجن القلعة الحصينة أو صندوق الخزنة، نظرا لاستحالة الهروب منه، حيث يتكون من 5 أقسام في كل قسم منها 15 غرفة، تتسع كل منها ل8 أسرى. وقد تم تصميم السجن على أساس أقسام منفردة لا تتصل بينها، وكأن كل قسم هو سجن منفرد، وكل خروج من القسم يمر في مسارات داخلية محاطة بالجدران بالأسلاك وأجهزة الرقابة، كما أن أرضية السجن مبنية من الباطون المسلح ومزودة بطبقة فولاذية من تحتها. ومن الخارج السجن محاط بكلاب الحراسة والأجهزة، ويقوم السجانون يوميا بالفحص الأمني لأرضية الزنازين والأسرة الحديدية وللمرحاض وللنوافذ الحديدية. كل غرفة من غرف سجن جلبوع تسمى الخزينة بسبب قوة تحصينها. لكن أخطر من كان يقبع فيه أسرى فلسطينيون حاولوا الهرب في يونيو عام 2014 عن طريق حفر نفق بطول 4 أمتار بحمام إحدى الزنازين، لكنهم فشلوا حينها. ما حدا بمصلحة السجون تغيير كل المراحيض في السجون واستبدال المرحاض الأرضي بالمرحاض الإفرنجي الكرسي، وبناء أرضية من الباطون والشباك الفولاذية، كما قاموا بتغيير قنوات الصرف في أرضية ساحات السجن وفتحها يوميا للتأكد من عدم وجود تراب أو حجارة كدلالة على حفر نفق. وكل هذا لم ينفع مع الأسرى ذاتهم الذين نجحوا بالفرار بعد 7 أعوام من المحاولة الأولى، رغم تصنيف مصلحة السجون الإسرائيلية الأسرى ال6 بأنهم بمستوى خطورة مرتفع. وهم زكريا زبيدي أحد أبرز قادة كتائب شهداء الأقصى خلال الانتفاضة الثانية، ومعه كل من مناضل يعقوب النفيعات ومحمد قاسم عارضة ويعقوب محمد قدري وأيهم فؤاد كممجي ومحمود عبد الله عارضة. كما سبق للسلطات الأمنية الإسرائيلية وصف 3 منهم بأن احتمال فرارهم من السجن عال، بهدف تنفيذهم عمليات ضد إسرائيليين، ما يعني أن ما بعد الهروب سيحمل توترا أمنيا كبيرا، حيث ستستنفر كل إسرائيل خاصة مصالح السجون والجيش والشباك بهدف اعتقال الأسرى الفارين أو اغتيالهم من خلال مداهمة قرى وبيوت فلسطينية يشتبه بلجوء الفارين إليها، وذلك بالتنسيق مع السلطة الفلسطينية المجبرة حسب الاتفاقيات على المساعدة والبحث عن الأسرى في المناطق التي تخضع لسلطتيها الإدارية والأمنية.
ما سيصطدم بالإرادة الشعبية الفلسطينية الرافضة لتسليم الأسرى بأي حال من الأحوال. وأنت برأيك كيف ستنتهي قصة أكبر إخفاق أمني إسرائيلي وأضخم عملية فرار لأسرى فلسطينيين من سجن يقول عنه مسؤولون وأسرى سابقون: من يعرف سجن جلبوع يعرف حجم المعجزة في عملية التحرر.